الشمري اهلا وسهلا بك. اسالك النقطه الاخيره التي كان يتحدث عنها عبد الله، بالفعل مواقف الرائد خلال العامين الماضيين حاضرها مع الشباب لكنها لم تحضر في هذه المباراه. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، احب ابارك لزملائنا فريق الشباب ونقول هارد لك لفريقنا ونعتذر من جمهورنا. ان شاء الله التوقف راح يفيدنا ان شاء الله ونصحح اوضاعنا. اللعيبه المصابين ان شاء الله يرجعون، يعني زي محمد الخوجل الكابتن الخدير والمحترف ديبا الونجا. يعني ان شاء الله نحاول نستغل فتره التوقف ونصلح وضعنا. فريق الشباب يعني كل شاف الموسم هذا بدا بدايه قويه، احنا عندنا 12 نقطه من 4 مباريات، علامه كامله يستحق الفوز. العام الماضي يمكن ننسى الموسم الماضي، نفكر الموسم هذا كنا يعني زي ما تقول قاب قوسين ودنا من الفوز، تقدمنا 1-0 بس يعني يبقى فريق الشباب فريق كبير، حاول نحافظ على النتيجه بسم الله كتب. ان شاء الله ربي يوفقنا بالجايات ننسى هذه المباراه ونفكر بعد التوقف مباراه نجران ان شاء الله. كنت بديلا، فما هي التعليمات التي كانت لك من قميز لمحاولة تدارك التعادل؟ طبعا اعطانا توجيهات اني اوقف المحاور، نحاول نستغل هجمه المرتدات، نلعب على طول المرتدات من خلف المدافعين تفاريز ووليد عبد ربه. يعني الله اراد ان تطلع خساره، احنا كان ودنا نفوز نسعد جماهيرنا، نسعد رئيس نادينا فهد المطوع اعضاء الشرف اللي تموا امس، وقفوا معنا حطوا مكافاه يعني ضخمه هذه المباراه. ما الله اراد ان شاء الله نفكر بالجيات. ودي استمر معك بس الاخوان، هي الدوري المحترفين قلت 90 ثانيه انتهت. شكرا جزيلا. الف شكر لك يعطيك. اذا متابعينا الكرام هذا ما سمح به الوقت من هنا من ارضيه ملعب مدينه الملك.